أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مرحبا بكم أيها الأحبة في لقاء متجدد مع تلك الوجوه الموالية لمحمد ولآل محمد. الواقع أيها الأحبة العنوان: الشك عند القحة، السعال بنزول البول أو خروج الريح. الواقع أيها الأحبة قسم من الأخوة الأعزاء مبتلى بهذه المسألة، وخصوصا أيام الشتاء الجو بارد، الناس يصابون بالإنفلونزا، يصير عنده قحة، يصير عنده سعال، واضح. فزين هو توضأ أو ما متوضي هسه أصلا، واضح إن شاء الله، وشك. زين إذا كان متوضي وشك، وإذا كان ما متوضي وشك، شنو الحكم الشرعي يا أحباء رسول الله؟ علينا ننتبه إلى هذه المسألة. أولا خلينا لنا أساس أنه عند الشك يا أحباء رسول الله فالأصل عدم حدوث الشيء. إذا شكينا أنه نزل بول أو خروج ريح نبني على عدم نزول البول، لا نزل بول ولا خرجت ريح، خلاص. وإذا لم ينزل البول ولم تخرج الريح إذا لم يبطل الوضوء، إذا ملابسنا طاهرة. الرجال انتباه إلى هذه المسألة. يعني لما تجي وشك شنقل لك يا أبي؟ نقول لك بما أنه الأصل نبني على عدم حدوث ذلك الشيء، يعني الأصل نبقى على الحالة التي كنا عليها. احنا ما كان نازل علينا بول ولا كان خارج من عندنا ريح، الآن لما شككنا نبقى على الحالة مالتنا، يعني ما نازل بول ولا خارج ريح. هذا أولا. الشيء الثاني حبينا ننبه إلى مسألة بالنسبة إلى الرجال. الرجال اللي شك وهو مسوي الخرطات، واضح، يعني دخل إلى بيت الخلاء وسوى الخرطات التسعة بالنسبة للرجال، وطلع من بيت الخلاء وشك أنه قح أو سعل، وشك أنه نزل عليه شيء، فبما أنه أجرى الخرطات التسعة فيبني على أن هذا النازل ليس ببول. الرجاء يعني اجى وفحص الملابس مالته، الرجاء واضح، فحص الملابس مالته فشك أن هذا النازل بول، شاف رطوبة، هسه قاعد نبني على أنه شاف رطوبة، واضح. الرجاء الانتباه إلى هذه المسألة، واضح. دخل إلى بيت الخلاء، تبول، ثم طهر نفسه، أجرى الخرطات التسعة، ثم طهر الموضع، وطلع من بيت الخلاء وقح سعل، نزلت عليه رطوبة، شاف بالملابس الداخلية مالته رطوبة. هذه الرطوبة شك أنه بول أو مو بول، نقول بما أنه أجرى الخرطات التسعة إذن هذا ليس ببول، واضح، حتى لو يشوف رطوبة. الرجاء الانتباه إلى هذه المسألة، واضح. معاشر الرجال، ادخلت إلى بيت الخلاء وتبولت وطهرت نفسك، أجرت الخرطات التسعة وطهرت الموضع، وبعد ما طهرت الموضع طلعت من بيت الخلاء وقحيت، سعلت، كان عندك قحة هواي، سعال هواي، ما شاء الله الجو بارد، الآن قحيت، شفت رطوبة نزلت عليك، رطوبة فعلا، رطوبة نزلت على الملابس الداخلية. هذه الرطوبة ايش راح تبني عليها؟ بما أنك تشك هذه الرطوبة بول أو ليست ببول، تقول أنا أجريت الخرطات التسعة، إذن هذه الرطوبة ليست ببول. تبني على طهارة تلك الرطوبة حتى لو تشوفها بالملابس مالتك. الرجاء الانتباه إلى هذه المسألة. أكرر، الرجاء الانتباه إلى هذه المسألة. كل رجل دخل إلى بيت الخلاء وتبول وأجرى الخرطات التسعة وطهر الموضع، ثم خرج من بيت الخلاء وقح ونزلت عليه رطوبة وشك أن هذه الرطوبة النازلة بول أو ليست ببول، يبني على أنها ليست ببول، هذه يعني طاهرة، مو بول، هذه طاهرة الرطوبة، واضح إن شاء الله. هذا الشيء إذا لقى رطوبة أصلا، شك أنه زين هو من قح طلعت من عند ريح لو ما طلعت، شك طلعت من عند ريح لو ما طلعت، نقول لا ما طلعت من عند ريح. شك أنه نزلت عليه رطوبة، لو ما نزلت عليه رطوبة، نقول لا ما نزلت عليه رطوبة. زين واحد يقول لا أنا شفت الرطوبة أصلا، مو شكيت، ملابسي هاي بيها رطوبة. نأتي نسأله يا رجل، نسأله يا رجل، أنت من دخلت إلى بيت الخلاء، من تبولت
بعد التبول أجريت الخرطات التسعة لو لا؟ يقول نعم أجريت الخرطات التسعة وطهرت الموضع. نقول له هذا الذي نزل بما أنك شككت أنه بول أو ليس ببول فهو ليس ببول، ونبني على الطهارة. جزاكم الله.